السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ النهاردة بقى جايبة لكم فيديو هنتكلم فيه عن ازاي بعمل دورة التنظيف الذاتي للغسالة بتاعتي، غسالة الأطباق. وازاي بقدر احافظ عليها وازاي هشغل دورة الخل فيها. طبعا دورة الخل دي احنا بنشغلها حوالي كل تقريبا شهر او شهرين بكتير قوي. فايدتها ايه؟ فايدتها انها بتقدر تحافظ لي على الغسالة وعلى جسم الغسالة، وبتنضفها من اي مثلا دهون او تراكمات او ترسبات جواها، وبتنضفها من جوه الاجزاء الداخليه اللي احنا مش شايفينها، مواسيرها بقى من جوه، الاجزاء الداخليه يعني بتاعتها، وبتحافظ عليها. ده بيطول عمر الغسالة وما بتحتاجش صيانة كتير. فالدورة دي يا ريت دايما ان احنا نهتم بيها ونشغلها، يعني يا ريت كل شهر يعني. كل اللي احنا بنحتاجه ايه؟ بنحتاج بس ملح ليمون، وهناخد منه 3 معالق كبار، ونص ازازة خل، نص لتر يعني. تمام. احنا هنا بنتكلم عن غسالة اطباق ريستون اللي هي 10 افراد، 9 برامج. الغسالة هنا جاية اصلا ببرنامج تنظيف ذاتي. البرنامج رقم 9 ده هو البرنامج التنظيف الذاتي بتاعها. كل اللي احنا بنعمله ايه؟ ان احنا بنحط في القعر بتاعها تحت الرف السفلي هنا بنحط 3 معالق كبار ملح ليمون، وبنشغلها على برنامج رقم 9، وبنستناها بس تسحب المية، وبعد كده بحط فيها نص ازازة الخل. ليه ما بحطش الخل في الاول مع الملح الليمون؟ لان هو هيتسرب على طول، يعني هيروح في الصرف على طول. تمام. فبستنى ان هي بس تشتغل وتسحب المية بتاعتها. طيب احنا هنا بنتكلم عن غسالة اطباق اريستون. احنا برضو هنا عندنا البرنامج رقم 7، ممكن برضو ان احنا بنشغله برضو في التنظيف بتاعها، لان هو درجة حرارته عالية. طيب بالنسبة لباقي الغسالات، لو ما فيهاش البرنامج التنظيف الذاتي بنعمل ايه؟ بنشغلها على اعلى درجة حرارة، يعني بنختار البرنامج اللي هو اعلى درجة حرارة وبنشغلها، وبنعمل نفس الخطوات. تمام. فيلا بينا نحط كده الملح. يعني زي ما انتم شايفين كده انا حطيت كده 3 معالق ملح ليمون في القاع بتاعها، 3 معالق كبار. ودلوقتي بقى هبتدي اشغل الغسالة. هنشغل الغسالة، قلنا على برنامج رقم 9، وبعد كده بندوس ستارت. هنا المدة 50 دقيقة، وده برنامج التنظيف الذاتي بتاعها. تمام. هنستناها تسحب المية زي ما قلنا، وبعد كده هعمل لها بوز واحط نص لتر خل. تمام. يا ريت كلنا نهتم فعلا بالدورة دي، لان هي فعلا هتطول عمر الغسالة معانا ومش هتحتاج صيانة كتير، بتحافظ على جسم الغسالة من جوه. وكمان لو في اي حاجة مش نظيفة، يعني جسم الغسالة نفسه بقى مثلا فيه تراكمات او دهون، بتنضفها كويس. هنا كده الغسالة سحبت المية، احنا عملنا لها بوز خلاص. هو ابتدي ازود لها الخل كده اهو، نص لتر يعني. فانا فضيت هنا الازازة بس. يبقى كده احنا حطينا ايه؟ حوالي نص لتر خل. كان عندي هنا اهوت، فتحت ازازة جديدة خدت منها الربع ده، وكان عندي ربع في ازازة مفتوحة. تمام. وهكمل تشغيلها. بس كده يا جماعة، وبكده نكون عملنا دورة التنظيف بتاعتها. هنسيبها بقى تخلص وإن شاء الله انتظروني في فيديو جديد بإذن الله. وشكرا لمتابعتكم، ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك. شكرا.